شكون زاد تليفونه؟ هذيك مسودة السعد تاع ربيع. واش تحب؟ ياك بعثت لهم المصروف. الو، شكون اللي يحوس عليه؟ ايه صح، كي يجي نقول له شوفوا ادوها للدار، وكي يزل عليا شوية راني نجوز نشوفها. صح. واش صار؟ المهبول انت مالك ابو، قلت لك بدلها، ارميها. خير الدين ضرب لي تليفون من المستشفى، قال لك المرأة قريب هبلت، رمت حوايجها، حبت تسرق وليد الناس وترمي بنتها. خير الدين قال لي بلي الطبيب عمل لها تشكا، وكانوا يحوسوا عليك باش تروح معاهم باش يخرجوها. اسمع ليا مليح، انت ما عندك ما دخلك، فهمت؟ مالكة عندها اخوها.